السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا في الحصة الماضية أن الذرة تتكون من مستويات طاقة تترتب فيها الإلكترونات، ومستويات الطاقة هذه تدور حولها الإلكترونات، ولكن تدور في مدارات أو مستويات فرعية. وعرفنا أن المستويات الفرعية أيضا تتضمن عدد من الأفلاك، والفلك هو المنطقة التي يحتمل أو أكثر منطقة يحتمل وجود الإلكترون فيها. وقلنا أننا سندرس في الحصة القادمة بإذن الله تعالى طريقة توزيع الإلكترونات في هذه المستويات الفرعية. فمثلا على سبيل المثال أنت تعلم أن الهيدروجين عدده الذري 1، أي أنه يمتلك إلكترون 1. يشغل هذا الإلكترون مستوى الطاقة الرئيسي الأول، إذن سيكون في المستوى الفرعي الأول S. وعرفت أن المستوى الأول الطاقة الرئيسي الأول يحتوي على مستوى فرعي 1 وهو S. إذن سنقوم بكتابة التوزيع الإلكتروني كالتالي، وركز معي في الأمثلة. في البداية ستشعر أنها صعبة، لكن مع التمرين ستتعود على هذا النوع من التوزيع الإلكتروني، وستكون بإذن الله تعالى قادرا على توزيع الإلكترونات لأي ذرة كانت. فقط أطلب منك التركيز والحل، يجب أن تحل بنفسك. الهيدروجين يحتوي على إلكترون 1، إذن سنكتب توزيع إلكتروني كالتالي 1s، حيث 1 التي تظهر أمام أو قبل حرف S تدل على رقم مستوى الطاقة الرئيسي الأول. وأنت تعلم أننا نقوم بتوزيع الإلكترونات عندما كنا نرسم دوائر، أننا نقوم بتوزيع الإلكترونات في المستوى الأول أولا، ثم المستوى الثاني، ثم المستوى الثالث، وهكذا. نقوم بتعبئة الإلكترونات في المستويات الدنيا للطاقة أو الأقل في الطاقة وهو المستوى الأول، ثم المستوى الأعلى وهو المستوى الثاني في الطاقة، ثم المستوى الثالث، وهكذا. وبما أنه لدينا إلكترون 1 فقط، إذن سيكون 1s1. تكتب الإلكترونات فوق المستوى الفرعي، مستوى الطاقة الرئيسي الأول إذن 1. أما S تدل على أنه مستوى فرعي S، سيكون في 1. هنا لا نكتب الأفلاك، فقط نكتفي بكتابة مستوى الطاقة الرئيسي ومستوى الطاقة الفرعي. إذن سيكون الهيدروجين توزيعه الإلكتروني 1s1. طيب لو كان عندنا إلكترونين، مثلا لو كانت لدينا هيليوم العدد الذري له 2، إذن يمتلك الهيليوم إلكترونين، إذن سيكون توزيعه الإلكتروني 1s2. لماذا 2؟ لأنه إلكترونين. ولماذا 1؟ لأنه في المستوى الطاقة الرئيسي الأول، يجب أن نبدأ بالمستوى الطاقة الرئيسي الأول، وفيه مستوى فرعي S1، مستوى فرعي 1S، وهو يتشبع بإلكترونين، إذن يوجد لديه سعة أن يستوعب الإلكترونين لذرة الليثيوم. طيب لو كان لدينا 3 إلكترونات مثل الليثيوم لديها 3 إلكترونات، العدد الذري للليثيوم 3. وبما أن 1s لا يستوعب أكثر من إلكترونين، إذن تشبع المستوى الطاقة الرئيسي الأول 1 تشبع بإلكترونين، إذن يجب أن ننتقل إلى مستوى الطاقة الرئيسي الثاني، لأنه تبقى لدينا إلكترون لم يتم توزيعه. إذن في المستوى الطاقة الرئيسي الثاني لدينا 2s و 2p. أين نضع هذا الإلكترون الفائض؟ نضعه في المستوى الفرعي الأقل في الطاقة. من هو الأقل في الطاقة؟ 2s. إذن سيكون التوزيع الإلكتروني 1s2 2s1، حيث 2 تدل على مستوى الطاقة الرئيسي الثاني، بينما 1 تدل على عدد الإلكترونات. إذن إذا حسبنا عدد الإلكترونات الكلية في ذرة الليثيوم سيكون 2 في 1s و1 إلكترون 1 في 2s، إذن سيكون المجموع 2 زائد 1 3 إلكترونات، وبذلك قمنا بتوزيع الإلكترونات لذرة الليثيوم كليا. طيب لو كانت لدينا 4 إلكترونات مثل البريليوم، إذن ستكون 1s2 تبقى 2، إذن 2s2. طيب لو كانوا 5 إلكترونات مثل البورون، إذن ستكون 1s2 2s2. إذن هل نكتب 2s3؟ غلط، لا يمكن، لأن الS لا تتشبع إلا بإلكترونين، لا يوجد مكان شاغل الإلكترون الأخير. إذن ننتقل إلى مستوى الفرعي الآخر وهو P، إذن سيكون 2p1.
إذن سيكون التوزيع الإلكتروني لذرة البورون 1s2 2s2 2p1. تأكد من عدد الإلكترونات 2 في 1s و2 في 2s و1 في 2p. إذن المجموع 2 زائد 2 زائد 1 المجموع 5 إلكترونات. إذن تم توزيع إلكترونات ذرة البورون. ماذا لو كان لدينا 10 إلكترونات مثل النيون؟ إذن ستكون 1s2 ثم 2s2 ثم 2p6 لأن p تستطيع استيعاب 6 إلكترونات. طيب ماذا إذا كان لدينا إلكترونات إضافية مثل الصوديوم 11؟ العدد الذري 11 لذرة الصوديوم. سيكون 1s2 ثم 2s2 2p6 وتبقى لدينا إلكترون واحد وانتهى خلاص المستوى الثاني. إذا ننتقل إلى مستوى الطاقة الرئيسي الثالث 3. إذا 3 ونبدأ بتعبئة المستوى الفرعي الأقل في الطاقة وهو S. ستكون 3s1. لاحظ أننا نبدأ من الأقل في الطاقة إلى الأعلى في الطاقة. إذا سيكون التوزيع الإلكتروني لذرة الصوديوم 1s2 2s2 2p6 3s1. مثال أخير، نأخذ ذرة أعلى ولتكن الكلور. الكلور العدد الذري له 17. إذن سيكون 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5. لو حسبت عدد الإلكترونات ستلاحظ أن المجموع 2 زائد 2 زائد 6 زائد 2 زائد 5 المجموع 17 إلكترونا. انتبه، يجب أن تكتب ألا يزيد عدد الإلكترونات عن الطاقة الاستيعابية للمستوى الفرعي. S يتشبع ب2 فقط، P يتشبع ب6 فقط، D يتشبع ب10 فقط، وF يتشبع ب14. طيب ماذا بالنسبة للذرات الأعلى التي أعدادها الذرية كبيرة جدا؟ كيف يتم توزيع الإلكترونات فيها؟ يمكن اختصار التوزيع الإلكتروني بكتابة الغاز النبيل بين قوسين. فتلاحظ أن التوزيع الإلكتروني مثلا للنيون 1s2 2s2 2p6، بينما التوزيع الإلكتروني للصوديوم 1s2 2s2 2p6 3s1. فتلاحظ أن التوزيع الإلكتروني للصوديوم يماثل تماما التوزيع الإلكتروني لغاز النيون، فقط الزيادة في الصوديوم 3s1. إذن بإمكاننا إزالة أو اختصار 1s2 2s2 2p6 التي هي عبارة عن التوزيع الإلكتروني للنيون، إزالتها من التوزيع الإلكتروني للصوديوم وكتابة Ne بين قوسين ثم 3s1. Ne بين قوسين هذه تدل أن هذا هنا نكتب التوزيع الإلكتروني لغاز النيون التي هي 1s2 2s2 2p6. فاختصرنا 1s2 2s2 2p6 إلى Ne بين قوسين ثم 3s1. لا تنسى 3s1، أي أن التوزيع الإلكتروني لذرة الصوديوم عبارة عن التوزيع الإلكتروني لغاز النيون بالإضافة إلى 3s1. ويجب أن يكون العدد الذري للعنصر الذي نريد اختصار توزيعه الإلكتروني يكون عدده الذري أكبر من الغاز النبيل، من العدد الذري للغاز النبيل. مثلا نأخذ على سبيل المثال الفانيديوم عدده الذري 23، يتم توزيعها 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d3. وهنا تلاحظ أننا كتبنا 4s2 قبل 3d3 لأن طاقة 4s كما قلنا تتداخل مع المستوى الفرعي الثالث وتكون طاقتها أقل من طاقة المستوى الفرعي 3d. إذن 4s طاقتها أقل من 3d. إذن يتم تعبئة 4s أولا ثم نعبئ ال 3d. تلاحظ أن التوزيع الإلكتروني للأرغون وهو غاز نبيل 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6. هذه تشكل جزء من التوزيع الإلكتروني للفانيديوم، فإذا أزلناها ووضعنا بين قوسين
أرغون ثم 4s2 3d3. هذا يكون اختصار للتوزيع الإلكتروني للفانيديوم. مجرد أن ترى رمز الأرغون بين قوسين هذا يعني أنه مماثل، أن هذا الجزء من التوزيع الإلكتروني للفانيديوم مماثل للتوزيع الإلكتروني للغاز النبيل الأرغون، إضافة إلى 4s2 3d3. التوزيع الإلكتروني سهل جدا، فقط يجب أن تنتبه إلى سعة المستوى الفرعي من الإلكترونات. S يستوعب إلكترونين لا تزيد أكثر عن إلكترونين، P يستوعب 6 إلكترونات لا أكثر من ذلك، D يستوعب 10 وF يستوعب 14. طيب الأمور طبيعية وسهلة، تبدأ من المستوى الأول 1s ثم 2s 2p 3s 3p، ثم تبدأ تتداخل المستويات الطاقة الفرعية، ف4s بيأتي قبل 3d. هنا يجب أن تنتبه. طيب أستاذة، هل يوجد تداخل آخر يجب أن أنتبه إليه غير هذا؟ نعم، توجد تداخلات غير ال4s قبل ال3d. طيب هل توجد طريقة يمكننا أن نحفظ فيها أو تسهل علينا التعبئة الإلكترونية أو التوزيع الإلكتروني مع مراعاة هذا التداخل؟ نعم، في الحقيقة توجد عدة طرق لحفظ التوزيع الإلكتروني للذرات، وربما لدى الأساتذة الكرام طرق أخرى أسهل عن الطريقة التي سأعرضها بعد قليل، وبإمكانكم الاختيار بين الطرق المختلفة. طريقة كتابة التوزيع الإلكتروني: أولاً اكتب SPDF، ثم اكتب أسفل كل منها 1 أسفل S، 2 أسفل P، 3 أسفل D، و4 أسفل F، كناية على أن S تبدأ من المستوى الأول، P تبدأ من المستوى الثاني، D تبدأ من المستوى الثالث، وF تبدأ من المستوى الرابع كما ذكرنا في الحصة السابقة أو في الدرس السابق. ثم نقوم بكتابة الرمز الأول ونكرره مرتين، سيكون اتجاهنا بالعكس، يعني نكتب الرمز الأول S ثم نكرره مرة أخرى S، إذن SS. الخطوة التالية نكتب الرمز الثاني والأول، إذن نبدأ من الثاني والأول بالعكس، إذن PS. كرر عملية مرة أخرى PS. الخطوة الثالثة ننتقل إلى الرقم التالي، إذن DPS بالعكس DPS، نكررها مرتين DPS. الخطوة الرابعة ننتقل إلى الحرف الرابع F، إذن FDPS، نكررها مرة ثانية FDPS. إذن هكذا جمعنا المستويات الفرعية. الآن نقوم بكتابة الأرقام. أنت تعلم أن S يبدأ من المستوى الطاقة الرئيسي الأول، إذن ستكون الأولى 1S ثم 2S ثم 3S 4S 5S 6S وهكذا. ننتقل إلى P ستكون تبدأ من المستوى الثاني، إذن أول P تأخذ رقم 2، إذن 2P، إذن التي تليها ستكون 3P ثم 4P 5P 6P 7P وهكذا. ننتقل إلى D تبدأ من المستوى الثالث، إذن أول لا يوجد شيء اسمه 1D أو 2D، لا، أول D تكون من المستوى الثالث، إذن ستكون 3D. إذن الدي التالية ستكون ماذا؟ نبحث عن الدي التي تليها، هذه ستكون 4D ثم 5D 6D 7D وهكذا. F تبدأ من المستوى الرابع، لا يوجد شيء اسمه 3F ولا 1F أو 2F، أول F تكون 4، إذن ستكون 4F 5F 6F وهكذا. وهذه ستكون دليلك وخريطتك لكتابة التوزيع الإلكتروني لأي ذرة كانت، حتى لو كان عددها الإلكتروني أو عددها الذري يبلغ 80. لنأخذ على سبيل المثال فضة عددها الذري 47. كيف نوزع 47؟ انتبه للذي كتبناه أو الخريطة التي راجعناها الآن. ستكون 1s2 هم 47 إلكترونا، إذن ستكون 1s2 2s2 أصبح لدينا 4، 2p6 أصبحوا 10،
3s2 12 3p6 4s2 3d10 4p6 5s2. الآن هذه 38 ثم 4d9 47. تأكد أن عدد الإلكترونات الكلي يساوي 47 إلكترونا. لنأخذ مثالا آخر، التيليريوم. تيليريوم عدده الذري 52. تتوزع كالتالي: 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ثم 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 5p4. والآن بعد أن عرفت طريقة التوزيع الإلكتروني للعناصر، بقي أن تعرف أن هناك عناصر تشذ عن هذه القاعدة، وكما هو معروف لكل قاعدة شواذ، مثل النحاس والكروم. فالتوزيع الإلكتروني للكروم هو أرغون 4s1 3d5 بدلاً عن أرغون 4s2 3d4، لأنه وجد أن الكروم يكون أكثر استقراراً عندما يكون 3D نصف ممتلئ. ماذا يعني نصف ممتلئ؟ أنت تعلم أن 3D تتشبع ب10، إذن الامتلاء عند الدي يكون 10 إلكترونات، إذن نصف الامتلاء سيكون ب5 إلكترونات. هذا التوزيع الإلكتروني أرغون 4s1 3d5 يجعل الكروم أكثر استقراراً من التوزيع الإلكتروني العادي. وكذلك النحاس يتوقع أن يكون توزيعه الإلكتروني حسب القواعد التي درسناها كالتالي: أرغون 4s2 3d9، لكن وجد أنه يكون أن ذرة النحاس تكون أكثر استقراراً عندما يكون مستوى D ممتلئاً تماماً، بمعنى أن التوزيع الإلكتروني الصحيح لذرة النحاس سيكون أرغون 4s1 3d10. 10 هنا، الدي هنا ممتلئة تماما 10 إلكترونز. وعليك أن تركز جيدا في هذين الاستثناءين، وما عدا ذلك اتبع القواعد التي شرحتها سابقا. تم تقسيم العناصر في الجدول الدوري حسب مستويات الفرعية التي توجد بها إلكترونات التكافؤ الخارجية إلى فئات بلوكس. مثلا عناصر المجموعة الأولى والثانية تمتلك إلكتروناتها الخارجية في المستوى S، لذلك سميت بعناصر الفئة S بلوك، بينما تمثل العناصر الموجودة في المجموعة من 13 إلى 18 الفئة P، لأن إلكتروناتها الخارجية تقع في المستوى P، باستثناء الهيليوم يقع لأن لديه إلكترونين، إذن يكون من ضمن الفئة S. أما العناصر التي تضاف إلكتروناتها إلى المستوى D تسمى بعناصر الفئة D، وهي تمثل العناصر الانتقالية التي تقع في وسط الجدول الدوري. من الطرق المفيدة والشهيرة التي تستخدم للتوزيع الإلكتروني الطرق الأخرى غير الرموز، طريقة وضع الإلكترونات داخل مربعات بحيث يمثل كل مربع فلك، أي أن المربع يمثل فلك. يتم ترتيب الأفلاك أو المربعات وفقا لازدياد الطاقة من الأسفل إلى الأعلى. يمثل الإلكترون بسهم، إما يكون متجها إلى الأعلى أو إلى الأسفل، حيث يمثل اتجاه السهم حركة الدوران المغزلي للإلكترون. الإلكترون يتحرك حول نفسه حركة مغزلية، يكون هذا الدوران إما مع عقارب الساعة أو عكس اتجاه عقارب الساعة. لاحظ أنه عند وجود إلكترونين في نفس الفلك يجب أن يكون اتجاههما متعاكسين، وذلك للتقليل من قوة التنافر بينهما والناشئ عن تشابه الشحنة، شحنتهم سالبة كلاهما. يسمى هذا السلوك بتنافر زوج الإلكترونات المغزلي. وللتقليل من قوة التنافر يتم ملء الإلكترونات في مستوى الطاقة الذري الذي يحتوي على أكثر من فلك بطريقة مفردة قبل أن نبدأ بتكوين أزواج إلكترونية. على سبيل المثال،
التوزيع الإلكتروني بطريقة المربعات للكربون. تعلم أن التوزيع الإلكتروني للكربون سيكون، بما أن الكربون يمتلك 6 إلكترونات، إذن سيكون 1s2 2s2 2p2. لاحظ كيف يتم توزيع هذه الإلكترونات بطريقة المربعات. نرسم سهم وازدياد الطاقة إلى الأعلى، ثم نرسم مربع في الأسفل، هذا يمثل 1s إذن يستوعب إلكترونين، إذن سيكون اتجاه الإلكترون واحد إلى الأعلى والآخر إلى الأسفل. ثم 2s فوقها مباشرة 2s أيضا مربع فيه سهم للأعلى وسهم للأسفل. ثم 2p، أنت تعلم أن p تمتلك 3 أفلاك، إذن ستكون 3 مربعات. لدينا إلكترونين في p، كيف يتم تعبئتهم؟ هل نعبي الإلكترونين، واحد في الأعلى والآخر في الأسفل، في صندوق واحد أو في مربع واحد؟ لا، غلط. يتم تعبئة الإلكترونات فرادى، أي أنك تقوم بتعبئة كل فلك إلكترون مفرد، هنا إلكترون وهنا إلكترون، وإذا كان لدينا إلكترون آخر سنضيفه للمربع أو للفلك الفارغ. ثم نقوم إذا كان لدينا إلكترونات إضافية نبدأ بمزاوجتهما من البداية. نأخذ على سبيل المثال النيتروجين، العدد الذري للنيتروجين 7، إذن ستكون 1s2 2s2 2p3. سيكون المربع الأول 1s به إلكترونان مزدوجان، أحدهما للأعلى والآخر للأسفل. 2s كذلك. أما 2p ستكون 3 إلكترونات، كل فلك يأخذ إلكترون اتجاههما إلى الأعلى. ماذا لو كان لدينا 4 إلكترونات في p مثل الأكسجين؟ الأكسجين العدد الذري له 8، إذن سيكون التوزيع الإلكتروني 1s2 2s2 2p4. كيف سيتم التعبير عن هذا التوزيع الإلكتروني بطريقة المربعات؟ نرسم سهم للأعلى ازدياد الطاقة، ثم في الأسفل نرسم مربع الذي يمثل فلك 1s، ونرسم بداخله إلكترونان، أحدهما متجه للأعلى والآخر للأسفل. وكذلك بالنسبة ل 2s. أما 2p ستكون 3 مربعات، نبدأ بتعبئة المربع الأول بإلكترون متجه للأعلى، ثم المربع الثاني بإلكترون متجه للأعلى كذلك، وكذلك المربع الثالث بإلكترون متجه للأعلى. بقي لدينا إلكترون واحد في p. نبدأ الآن بعملية المزاوجة، ونبدأ بالمربع الأول ويكون اتجاهه إلى الأسفل. إذا كان لدينا 5 إلكترونات نرسم الإلكترون في المربع الآخر الثاني واتجاهه أيضا للأسفل، وهكذا. إذن عند تعبئة الأفلاك أو المستويات الفرعية التي تحتوي على أكثر من فلك يتم تعبئة الإلكترونات فرادى، ثم نبدأ بعملية المزاوجة. أتمنى أن يكون الشرح واضح. لعلك تتساءل كيف يكون التوزيع الإلكتروني للأيونات؟ هل يكتب مثل التوزيع الإلكتروني للذرات؟ الجواب نعم، لكن عليك مراعاة عدد الإلكترونات الجديدة التي ستضاف إلى الذرة في حالة تحولها إلى أيون سالب، أو الإلكترونات التي تفقدها في حال تحولها إلى أيون موجب. فعلى سبيل المثال الكبريت عدد الذري له 16، التركيب أو التوزيع الإلكتروني له سيكون 1s2 2s2 2p6 3s2 3p4. وعندما يتحول إلى أيون كبريتيد S2 سالب يعني أنه اكتسب إلكترونين، إذن سيكون عدد الإلكترونات 18 إلكترون، يعني 18. إذن سيكون التوزيع الإلكتروني لأيون الكبريتيد الجديد 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6. تمت إضافة الإلكترونات إلى المستوى الفرعي الأخير الذي يحمل أكبر رقم 3 تدل على المستوى الثالث، مستوى الطاقة الثالث، وهو المستوى الفرعي الأعلى في الطاقة. 3p6 كانت 4 وأصبحت 6، تم إضافة إلكترونين إلى p. طيب ماذا يحدث بالنسبة للذرة عندما تفقد إلكترون وتتحول إلى أيون موجب؟ كيف سنحذف الإلكترونات؟ تحذف الإلكترونات من مستوى الطاقة الفرعي الأخير. لنأخذ على سبيل المثال ذرة التيتانيوم، العدد الذري للتيتانيوم 22.
تتوزع كالتالي: 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d2. عندما تفقد ذرة التيتانيوم إلكترونين وتتحول إلى أيون ثنائي موجب، يعني أن عدد الإلكترونات أصبحت عندها تساوي 20. تتوزع كالتالي: 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d2. يتم حذف الإلكترونين من المستوى الأخير الأكبر، والمستوى الأكبر هنا هو 4s لأنه هو أكبر مستوى. انظر إلى رقم 4 4 تدل على أنه هو المستوى الرابع وهو المستوى الأخير. يتم حذف الإلكترونات من المستوى الأخير. لنأخذ مثال آخر: ذرة الكروم. الكروم العدد الذري لها 24. تتوزع 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d5. وقلنا أن هذه الذرة عبارة عن استثناء للتوزيع الإلكتروني، هي وذرة النحاس، لا تنساها. إذن عندما تتحول إلى أيون ولنقل ثلاثي موجب، كيف سيتم حذف الإلكترونات؟ أولاً تحذف الإلكترونات من ال4s. إذن حذفنا إلكترون من ال4s، بالتالي اختفت ال4s تماماً. حذفنا إلكترون واحد، ثم تبقى إلكترونين نحذفهم من ال3d لأنها هي الأعلى في المستوى. لدينا 3s و3p و3d تبقى. 3d هي الأعلى في المستوى، إذا نحذف منها إلكترونين، وبذلك حذفنا 3 إلكترونات، ويصبح التوزيع الإلكتروني لأيون الكروم الموجب الذي ستصبح عدد إلكتروناته 21 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d3. لعلك سمعت عن ما يسمى بالجذور الحرة، الفري راديكالز. الجذور الحرة تتسبب في كثير من الأمراض والعياذ بالله، وتتسبب في كثير من التفاعلات الجوية التي تؤدي إلى الاحتباس الحراري والمطر الحمضي وكثير من المشاكل البيئية. فما هي الجذور الحرة؟ الجذور الحرة عبارة عن مركبات كيميائية أو عناصر كيميائية تحتوي على إلكترون مفرد في فلك أو أكثر من إلكترون مفرد في أكثر من فلك. على سبيل المثال الكلور العدد الذري له 17. تتوزع 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5. عند توزيع هذه الإلكترونات لاحظ في مستويات الطاقة على طريقة المربعات. تلاحظ في الفلك 2p يوجد لدينا إلكترون حر أو إلكترون مفرد. هذا يجعل من ذرة الكلور جذر حر، ويتم التعبير عنها بكتابة Cl وفوقها نقطة. عندما ترى أي مركب كيميائي فوقه نقطة اعلم أن لديه إلكترون مفرد في فلك، ويسمى حينها بالجذر الحر. مثال آخر على الجذور الحرة CH3، حيث ذرة الكربون هنا تمتلك إلكترون حر غير مرتبط مفرد، ويتم التعبير عنها CH3 وفوق ذرة الكربون نقطة. نعم، يمكن الاستدلال على موقع العنصر الجدول الدوري بمعرفة توزيعه الإلكتروني، والعكس صحيح، بمعنى أنه يمكننا معرفة توزيع الإلكتروني أو العدد الذري للعنصر من معرفة موقعه على الجدول الدوري. لنأخذ على سبيل المثال سؤال: يمتلك أحد العناصر التوزيع الإلكتروني الآتي: 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 5p5. السؤال الأول: إلى أي فئة في الجدول الدوري ينتمي هذا العنصر؟ طبعا تستطيع أن تتعرف على الفئة التي ينتمي إليها من آخر مستوى. واضح جدا أن المستوى الأخير هو المستوى الخامس، إذن 5p، إذن هو ينتمي إلى الفئة P. 2. ما المجموعة والدورة اللتين ينتمي إليهما هذا العنصر؟ نستطيع معرفة رقم الدورة التي ينتمي إليها
أي عنصر من رقم المستوى الأخير. أكبر رقم في المستويات الرئيسية هو سيكون رقم الدورة. واضح جدا أن المستوى الأخير هنا هو المستوى الخامس، إذن هذا ينتمي إلى الدورة الخامسة. طيب، ورقم المجموعة، كيف نعرف رقم المجموعة التي ينتمي إليها؟ من عدد الإلكترونات في المستوى الأخير. انتبه جيدا كيف تحسب عدد الإلكترونات في المستوى الأخير. المستوى الأخير هو الخامس، واضح جدا أنه أكبر رقم. إذن قم بتحديد جميع المستويات الفرعية التي توجد في المستوى الخامس. هنا لدينا 5s ولدينا 5p. قم بجمع الإلكترونات في 5s مع 5p. إذن لدينا 2 إلكترونين في s و5 إلكترونات في p. إذن المجموع 7. إذن هذا العنصر ينتمي إلى المجموعة السابعة. بالرجوع إلى الجدول الدوري ستلاحظ أن العنصر الذي يوجد في الدورة الخامسة والمجموعة السابعة هو عنصر اليود ورمزه I. وهناك طريقة أخرى وسهلة وسريعة لحل مثل هذا السؤال. يمكنك جمع الإلكترونات الموجودة في التوزيع الإلكتروني لأنها تمثل العدد الذري، وإذا أعطاك الجدول الدوري بإمكانك الرجوع للجدول الدوري والبحث عن العنصر الذي عدده الذري 52. بعدها ستستطيع تحديد المجموعة والدور الذي ينتمي إليهما للتأكد فقط، لكن للحل في الاختبار يجب أن تتبع الطريقة الأولى. السؤال الثاني باء، اذكر فئة الجدول الدوري التي ينتمي إليها العنصر ذو التوزيع الإلكتروني الآتي: 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d5. هذا هو التوزيع الإلكتروني للكروم، والكروم ينتمي إلى الفئة D.